صباح الخير عليكم ومرحبا بكم sur la chaîne YouTube La Belle Assiette des Z. راني معاكم اليوم باش نديرو طاجين البسباس. سيت نبدل فيه باش يجوز pour les personnes اللي ما يحبوش بوكو بلوس البسباس طايب، و فاصون تاني باش نوعو فيه شويه. واش عندي لهنا لي زانغريديون؟ مقادير: عندي البلون بولي، صدر تاع البولي مرحي، زدت له 2 مغارف تاع لا شابلور لهنا، خبز مرحي، عندي 3 حبات زروديه ولا 4 سا ديبان على حساب افراد العائله. دونك قطعتهم هكذايا. 2 3 كاروت، عندي دي زوليف فيرت دي نوايوتي، زيتون خضر كنت حطيته في الماء واشاك فوا نبدلو، يعني براتيكمون راهو صامت كلي ما فيهش كامل الملح. واش عندي هنا؟ عندي حبه بصل صغيره شويه ماشي كبيره بزاف، موين، ان اونيون هكذا فينمون ايمانسي، قطعته رقيق سينو رابيوه اللي يحب يرابي. وعندي 4 سنينات توم تاني هنا رحيتهم، 4 غوزداي، عندي فروماج بورسيون هدايا، عندي جوتان زعتره، وعندي البسباس الفنوي، قطعت كل حبه قطعتها على 4 هكذا اون كارتي. واش عندي كوم ايبيس؟ عندي بوفر نوار ولا كانيل، دونك فلفل كحل والقرفه. انا حنديرو ابيض، دونك ندير فلفل كحل والقرفه، بيان سور عندي الملح. اللي يحب يديرو حمر باسكو لا ميم شوز تقدروا ديروا حمر، انا نميل بزاف لي صوص بلونش، وكاين اللي يحبوا بزاف لي صوص روج. الوغ او ليو يدير لا كانيل، ينحي القرفه ويدير العكري، ومع الاخر يزيد مغرف تاع طوماطيش، نص مغرف تاع طوماطيش كونسونطري. في الطنجره ديالي درت شويه زيت وشويه زبده. نشوفوا واش نبدا ندير. هاوليك البولي اشي ديالي، لحم الدجاج مرحي ديالي، صدر الدجاج نديرو له شويه ملح، يطيب في المرقه صافيك ما نكثرولوش الملح بزاف، وندير له شويه تاع فلفل كحل، شويه باش ما نكثرش، وشويه تاع القرفه. وهكذا برك هاد الطاجين حنديرو ابيض. نخلط كلش، فوالا، نخلط كاع البولي ديالي مع لي زيبيس هذاك والملح، ما تنساوش بلي حيطيب في المرقه ديالي، ونسيي فوالا نعجنو مليح باش ما يتحليش كي يطيب. فوالا راه تعجن مليح. واش ندير؟ نحل قبل الفرomاج ديالي باش يجيني ساهل في الخدمه ونوجدو. دونك واش ندير هنايا؟ نحكم اون بول تاع لو بولي. شوفوا لا ديمونسيون اللي حبيتوها، كبار صغار كيما حبيتو. هذا في بلاصه المرسوات تاع الدجاج، اللي ما حبش يديرو هكذا يقدر يحط كاريمون دي مورسو دو بولي على بلاص دو هاد لوسمو. ندير هكذايا في الوسط فتحه، فوالا، ندير شويه بلاصه هكذا، نحط شويه فرomاج ونجي نغلق مليح باش في الطياب ما يخرجش هذاك الفرماج، ما يذوبش، يقعد لي لداخل. فوالا هاوليك نغلق عليهم هكذايا بيان، فوالا، باش ما نزيدش نديرهم في لا شابلور ابري باش ما يجيش ثقال. نسيو نخففو فيه ونحط لي بول ديالي. نكمل لا كونتيتي ونعاود نولي لكم. هنا راني دوبت الزبده ديالي. واش نجي؟ راني كملت وجدت كاع لي بولات ديالي. نجي نحط لي بولات ديالي في الزبده هذيك والزيت ونقليهم بلا ما نطيبهم، نحمرهم برك، فوالا، نحمرهم من كل جهه. هامليك لي بولات ديالي تحمروا كيما راكم تشوفوا فيهم. نجي نحيهم بالوحده رجلي مي دو كوتي باش نعاود من بعد نحطهم في لاصوص كي يطيبوا. هذيك الزيت اللي قليت فيها نجي نقلي فيها البصل ديالي والثوم، فوالا، نقليهم بيان، ونزيد لي زيتي. دونك عندي
شويه قرفه وشويه فلفل الكحل. نزيد الملح، فوالا نملح لو فولا ديالي، ندير الزعتره ونخلي شويه. فوالا اون اتوندون نزيد لي زانغريديون اللي قعدولي. راه خلى البصل والثوم، نجي نزيد الزروديه الزيتون ديالي، نخليهم شويه افان مع البصل ديالي واحد 2-3 مينوت، ومن بعد نمرق بالماء سخون. هنا راني مرقت كيما راكم تشوفوا. اللي عنده زعفران مليح تاع الشعره هذاك يدير شويه زعفران، واللي ما عندوش انا ما عنديش. دونك بوغ افوار هذيك لا كولور اللي مدها الزعفران حندير شويه نتاع الكركم باش لاصوص تجيني تعطيها اون بال كولور. نعاود نرجع لي بولات ديالي، فوالا نرجع لي بولات ديالي يطيبوا في غردهم مع الزيتون والزروديه، ونزيد البسباس ديالي. وشنو البسباس لهنايا نخليه يطيب مي نعسو، ما نخليش خاطر البسباس ما فيه والو يتحرحر فاسيلمون. ديجا كلش هنا يطيب بالخف، عندك عندك 20 مينوت هنايا فوق النار، والطاجين ديالي راهو واجد. وشنو البسباس نعسو كي نشوفوش دخلو بيان طياب نحيه من لاصوص باش ندير له اون بانيو ونقليه. هاو البسباس ديالي ابخي ما طاب راني نحيتو لهنايا. نجي ندير له انا باغي باش نغطسو فيه ومن بعد نقليه. اذا حبيتو هاد ليطاب ديروها، واذا ما حبيتوش خليو الطاجين ديالكم هكذاك. واش عندي هنا؟ عندي 2 حبات ولاد الدجاج، نخلطهم ونزيد الفارينه، نزيد بالعقل الفارينه ونخلط او فور اي ميزور حتى يجيني تعقد لي شويه، يعقدوا لي زوج تاوعي. دونك نبدا نزيد بالعقل. فوالا جو هذه هي يجيك شغل ثقيل هكذا شويه كيما لا تيكستور تاع الموسكوتشو، باش كي ندخل البسباس ديالي داخل ما يسيلش، يقعد لاصق في البسباس. فوالا هذه هي لا تيكستور. شوفوا كيفاش راهي هكذا يجي ثقيل شويه. ندير شويه ملح، فوالا ندير شويه ملح، ونجي نغطس البسباس ديالي هنا هكذا. فوالا نغطسو، فوالا يحكم فيه بيان، ونحطو باش نروح نقليه. فوالا نزيد ندير واحده اخرى. فوالا شوفوا لا بانيو راهي شدت في البسباس. فوالا نكمل لا كونتيتي اللي عندي نقليه ونولي لكم. فوالا راني درتهم يتقلاو هنايا في الزيت، راني قليتهم من جهه، نزيد نحمرهم من الجهه الدوزيام. فوالا كيما راكم شوفوا فيهم، ومن بعد نصفيهم نحيهم من الزيت ونديرهم سور اون اسيت، ندير فيها دي سوبالا اسويتو بابي هذاك، ونخليه يشرب الزيت تاع لا بيتزا. هاوليك الطاجين ديالي لهنا راهو طاب. واش نجي نعقدو بالفارينه. واش درت هنا مغرف تاع فارينه، مغرف صغيره تاع فارينه معمره، ونخلطها في الماء. جيت كيما راكم شفتوا جوزتها في الصفايه باش ما ديرليش لي غرومو. فوالا وزدتها لاصوص ديالي باش لاصوص تاعي تعقد. فوالا وتختار لي لاصوص. فوالا انتر طون هذاك البسباس ديالي راهو شرب من الزيت ديالو، راني حطيته هنا اكوتي. نجي ونعاود نرجعو في الطنجره ديالي، نخليه يغلي غليه زوج ونطفيلو.
هاوليك طاجين البسباس ديالي راهو واجد كيما راكم تشوفوا فيه، يجي بنين بزاف بزاف. هاد البلاج لي في مونجي دي بيرسون في حياتهم ما قدروا ياكلوا البسباس، نقول لكم مالكلاوه وزادوا اون بليس. فوالا والله غير بزاف بنين، ان شاء الله تسيوه وان شاء الله يعجبكم. فوالا فوالو سيتي لا روسيت تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تسيوها. اي ا اون اوتر روسيت ان شاء الله.